سلام بنات، معكم وفاء القوارتي. فيديو جديده و ليتس جو. شكرا قناة ماي بوسي. شكرا لهم، كبروا بينا، الله يكبر بهم في الجنه. ديديكاس لهم، الرئيس ديالهم كبير، الله يكبر بهم، هو اللي خوتنا اللي جاو، الله يحن عليهم. فهمتش، واش كاين شي قناه سميتها واش كاين شي قناه بهذه السميه، ولا زعما كيترجموا السميه ديال رئيس الجزائر باللونجلي؟ اوكي، فاش كنت رئيس لورا وكانت كلشي وحده. يا اختي اش غادي نصور فيك؟ مصوره خلوق طبونك خانز وكرك خانزين هادي الحياه امك. بنات سمحوا لي، عرفتي ما في لي تعذب في المونتاج، ما نديرش لكم الطيط، ما في لي تعذب في المونتاج. لقى برقوقه، والله تنبلوكي. عرفتو علاش؟ ندير له ريبورت، تحيدوا له الفيديو. عرفتو والله يعاود يطلع ليا شي واحد ولا شي وحده كيبارطاجيونا الحب والغرام، صافي غنبلوكيهم. صافي يطلع ليا شي واحد. حشومه عليكم، الله يحرم عليكم. شوفوا شي حاجه بالون صغيرين وهذا الكبير جمعناه. دابا كنحصلو مباشره، كنحصلو مباشره سيف على السيف ديالنا. سلام. ميكروب صاحبي، ولا شو ميكروب دريس ايكون في كليب نهاري صح؟ انتم مشاهدين غادي يبان معايا ان شاء الله الكليب الجاي ديال هذه الاغنيه اللي بنيت لكم. واو شكرا لي، شكرا لي، شكرا لي، برافو لي، شكرا لي، صراحه احسن حاجه دارتها ريم، واحسن حاجه غيديروها الناس مع الناس اللي كيعانيو من التوحد. داكشي علاش بغيت اخوان نعترف لكم بواحد الحاجه مخبي عليكم شحال هادي. انا سميتي وفاء القوارطي وكنعاني من التوحد. والله ما كنت نمر على الدري، ولكن غفهموني. دابا مثلا اتمشي دابا ادوني عند شي طبيب غيقول لكم اه راه عاديه، ولكن راه انفو تجلسوا معايا وغادي تجلسوا معايا واحد شويه غتكتشفوا بلي بيني وبين التوحد غير درجه. ولا شي دابا نشوخه كنبان لكم كنضحك، ولكن راه ما كنضحكش. زعما كيفاش نشرح لكم؟ بحال طافي شي حاجه ما كتضحكني، زعما ديك الضحكه ديال بصح، ديك الضحكه اللي كنا كنديروها في ايامات الباك وداك الشيء، وما كنضحكش ديك الضحكه. دونك فيا التوحد. ومهم عيطوا عليا على الفيديو كليبات واي حاجه فيها الكآبة والحزن عيطوا عليا فيها. حبي ما تبينش ليها راك كتبغيها. كلشي كان سهل معاك سونز فوق، كلشي كان زوين ووندرفول. نعاودو الدخله بليز. نعم نعاودو الدخله يعني فيك اصاحبي المسلم دادرة مالك؟ والله تبقى فيا، بقى فيا مسكين. نضحي ديك ضحكة البراءة، بقى فيا مسكين. عماتو كسرت الجمال دار نضادر. علاش الشباب اش بان لك في الدراري اللي كيتزوجوا بعيالات كبر منهم؟ جاوبوني جاوبوني قبل ما تجاوبي، علاش عزيزين عليكم المهمات؟ دابا ما مابقاوش فهمتي، مابقاوش باغيين هذوك الدريات الصغار، ولاو باغيين المهمات، حيت المهمات هما اللي فيهم البنات. اوكي انا وصاحبي غيجي الصيف، ما كاين غير الصيف. واخا كان بعد على المشاكل ما يكونش الطريق كيوقفني للجدن. اوكي اوكي، تحس راحة الحياه وحق الله كتكون مع صاحبك، كتعيشوا اتفه اللحظات وكتكونوا فرحانين بزاف. انا ما بغيتش نمشي نهضر مع الكراش باش ما تقمعنيش الشيله. غنقول لكم واحد الحاجه، سمعوا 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 اختي، عندك صاحبتك، اختك، بنت خالتك، بنت حومتك، كيف ما بغات تكون كتزطمك، كدير لك بحال هاد البلانات كلبي عليها، وانت اللي كتفرجي فيا بسمح لك لدنيا الاخيره. انت تعرفت انني اقبح شعور، ياك كيبقاو بنادم يزطم فيك.
لما تشد في عمرها راه 30 مليون وتموت في اول يوم. وكاع شرات حامض فوت قال لك ندخلوها للفرن وما كانش لي داويني يا ولي يا ويلي اللي عمرني ما كانش لي واسيني شايف فوق قلبي اللي اميني ويدير هالكاس عباس اللي كويني الله يلحقنا يا ويلي اللي عمر ما كانش لي واسيني نبي الفيديو حامض والله حتى حامض ولكن ضحكني حيتش حامض فهمتوا معاناة مع الفران الله يسمع معاناة ولكن عرشي بس بين الفران العادي ما كتقطعش واخا تقطع الضو كيبقى خدام انت والاكس كلها شوف فيا لا حول ولا قوه الا بالله مصيبك على هذا على وجهك 1 2 3 اي عافاك ملي كتضحكي شويه باش ما بنبانوش كيما انت نضحك انا واش هكا مكتوب على عباسه وتولى تعيريني عطيتيني نعطيك زعيمي خايبه هذه وليتي كتزعمي عليا عرفتي راه غوت عليك ديال بصح هذا هو الغوات شكون جايب تشرملي عليا انت شرملت صابك كتشرملي لي خلعني كنت عاطي قيمه ما كنصعبكش بحال هكا ساعه انت يا خاويه 3 2 1 اي احلام زعيمي علاش كتخبي الديفوات ديالك في التجميل بالمكياج باش نعجبك ما كتعجبينيش حتى انا ما كنحملك ما كنقبلك راسك الكن تحيتي فاصل ونواصل شد لاش هاد المصطلحات ميكروب وحق الله يتعشي ميكروب ولا بصح مشكله شو اقبح افير تقدر تفكروا فيها هي الاكس ولكن فاش كترجعوا تهضروا كتهضروا بحال هكا بالروج ما عمرني في حياتي ما شفتش اكس كان عندهم التباس بزاف كيهضروا عادي ما عمرني فيتش ما شفتها قال لك فاش كتنوضها مع الوالد نوضتها مع الوالد الزطيطه ديالو تا والله خديتي بالرقص ديف اسمع اخي نوز زاد ليه بدانون سوري الموسيقى شو سميتها وكوا كان جدي بحال هكا كورا ساليت ومع اخنا شفقرنا زمارة جدي وجدك وجدهم فهمتي ماشي غير جدي مسكين الشباني اللي قالك لا حنا بغينا الصالح نعوضو لك ونصين عليك المصاريف ديالك وكل شيء وحاطين لي ربيعه ديال السكر في هذيك البلاصه راه نعم ها مشهود هما كاينين اللي شاهدين حاشاكم تم الكلب جهز رجلو بال عليهم يهزوا عليا باكوركم وقودوا عليا من هنا امشي او داز شنو ما سمعت والو اوكي احنا اذا زرنا صاحبنا بالمستشفى واحد شاورما عادي عاد عاد واحد سوبر مع بطاطا بدي بطاطا بدي بطاطا ايوه اوكي شوفوا هذا شو سميتو الراجل كوما ويلي لا ضحك باسل شو شو اوكي هذا حساب المتوفي شنو هذا مين مين يعني ما تشوف اللي تحت يعني ما تشوف يعني حركاتك انا اعرفها يا ابو دوب اخباركم ما عرفتش اش واحد الحاجه علاش الناس القصر كيتمشاو بالزربه ما عرفتش علاش صحاب تقول للجمهور يعني ميكروب اصاحبي ميكروب مالك انت مع الحمار وبزاف قالك الدار مجموعين باش يفطروا كل شيء ساكت وثاقل وحق الرب العلي العظيم اللي مرت لامك ظهرك رطب من ترمتك راه كنضرب امك شي امك شي اللي مخشي امك وشي كوبر راني مخوط الوالدين نوري امك ديك الزاله ديال والو شوفوا سمحوا لي في هذا الفيديو سمحوا لي انا كتبها لكم في كومونتير ديروا لي زياج ما في لي تعدوا في مونتاج وبقى عندي كل قطيط طيط طيط انا جي كنصور وكنطلق من فيلي تعذب يا ربي نكون معاك كتبت واحد اوخ اللي هي اوخ خطيره ويلي هذا ما غيدورش عندك ايه قرف بني واش كاين هذا بني هذا كريزي مان يا ربي نكون معاك نحلم لا ود احمد برنامج كيفاش صبحك لك يا حبيبه تتفرج عليا ومش عايز اشوف نفضل نقول كنتفرج في داك الشيء وما نقولش كنتفرج في داك البرنامج
هذا الحلم كله سهل. لما تدرس انت وصاحبك. فاهمه. وهذا مش جاي اصلا. فاهم علي. وهذا جابه من الامتحان هذيك المره. مش صحيح. هذا درسناه احنا زمان. فاهمه من زمان. فاهمه؟ فاهم. نعم فاهم انت كل شيء. فاهم كل شيء. خلاص تمام. كاينين الناس اللي كيقولوا الا مت كيقول لها زعما مراتها ولا راجلهم الا مت بغيتها تعاود تزوج حبيبي انا ما بغيتش نتزوج حبيبي شنو بغيتي نموتو في نص النهار كيفاش نموتو في نص النهار ما عرفتش اذا كنت مريضه انا خصك تشوف شي بوان اذا كنت مريض انا نشوف بوان كيفاش نموت معاك في نص النهار وانا ما بغيتش نبقى بوحدي انا ما بغيتش نعيش بلا ديك كاع وصافي كي غنمشي نمشي نقول لا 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 هذا اختي فقصتيني ام بلوكي نسلات عليا الضيمه ام بلوكيك اختي فينك مين بلوكيك فين هي فين هي ويلي دايره ام بلوكي ام بلوكي نسلات عليا الضيمه السلام عليكم.